السلام عليكم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. متابعي ومتابعات قناة قصص بوليسية، أهلا وسهلا ومرحبا بكن وبكم في حلقة جديدة من حلقات قصص وجرائم مغربية. بدون إطالة عليكم نبدأ في سرد تفاصيل وأطوار جريمة اليوم. في سنة 2008 بمدينة الجديدة، واحد الليلة الدورية ديال البوليس فرقة الدراجين كانوا في جولة تفقدية في جنب البحر. هادشي كان تقريبا في جوايه ديال الليل. في واحد اللحظة كتبان ليهم جثة ديال الانسان بانت ليهم من البعيد. توقفوا الدراجين وتوقفوا في المكان اللي كانت فيها الجثة، كيلقاو بان الامر كيتعلق بشابة وكيبان بانها ميتة. هذيك الساعة اتصلوا بالشرطة القضائية اللي التحقوا بالمكان، وبحسب ما صرحوا به هادوك الشرطيين هادوك الدراجين كيقولوا ودي حنا كنا في جولة تفقدية، صارت الانتباه ديالنا هاد البنت هادي مرمية هنا. لما تقربنا منها لقيناها راه ميتة. البوليس بحسب المعاينات اللي داروا في على المكان كيشوف بان البنت شابة تقريبا العمر ديالها ديك 20-21 سنة، لابسه ملابس ديالها بشكل عادي جدا، ما فيها لا اثار العنف ولا اثار طعنات. ولكن لا يثير انتباه البوليس في هاد البنت هو انها كانت فيها دماء على مستوى السروال ديالها. قالوا ربما هاد البنت حائض، ولكن بحسب ما رشحوه بعض العناصر تما تيقولوا هادشي راه ما يمكنش يكون هذا راه حائض، هادي راه دماء كثيره هنا، لانه كانت دماء كثيره. ربما هذا شي نزيف تعرضت ليه البنت. على اي هاد البنت ما لقاو معاها لا بطاقه تعريف لا هاتف النقال لا شي وثيقه اللي كتحدد الهويه ديالها. بالتالي فكان السبيل الوحيد هنا باش يحددوا الهويه ديالها هي رفع البصمات من الاصابع. بالفعل خداو البصمات، خداو صور الجثة بعين المكان. جات السيارة نقل الأموات، نقلت السيدة، نقلت البنت المستودع الأموات. البوليس في هذه الحالة ما عندهم ما يديروا إلى حين يتصلوا ببصمات ديال البنت باش يحددوا الهوية. بالفعل الغد ليه في الصباح ماشي 11 ديال النهار توصلوا ببرقية بمصلحة جدادية بطائق الوطنية أن البصمات اللي ترفعت من الأصابع البنت كشفوا الهوية ديالها، وبالتالي فإنها المسمات فاطمة كذا كذا، رقم البطاقة كذا كذا، عنوان السكن بمدينة سبت سايس. وهنا البوليس تفاجئوا من هذه القضية هذه، قالوا كيفاش هذه البنت عثرنا عليها مرمية بجنب الشاطئ ديال مدينة الجديدة، ولكن هي كتسكن في مدينة أخرى في سبت سايس. اش جات دير الجثة ديال البنت هنا؟ إذا كاينة شي حاجة ماشي هادي. انتقلوا البوليس مباشرة بمدينة سبت سايس وتوصلوا لعنوان السكن ديالها ديال والديها. دقوا عليهم، خرجت عندهم واحد البنت. السلام عليكم. السلام. قالوا ليها كاين الوالد او الوالده ديالك؟ قالت لهم سيدي الوالد ديالي خدام. ايوا كلمنا الوالده ديالك. قالت لهم الوالده راه ميته شحال هذا. خرج واحد خوها هو ومرته، قال لهم يا كيما كاين باس سيدي. قالوا لي حنا البوليس. قالوا لي مرحبا. قالوا لي واش فلان اختكم؟ قال لي يا سيدي ياك ما كاين باس. اخبروا بان راه عثروا عليها ميته جنب البحر في مدينة الجديدة، وطلبوا منهم بانهم يرافقوهم يتعرفوا على الجثة. وبالفعل مشى معهم الاب البنت اخوها، وفي مستودع الاموات جبدوا لهم الجثة ديال البنت. الاب قال لهم هذه هي بنتي، اخوها قال لهم هذه هي اختي. واش جات دير البنت هنا في الجديدة؟ واش عندكم شي حد هنا؟ كيقولوا ودي راه كتقرا هنا في التكوين المهني، راه شي عامين وهي كتقرا في الجديدة، وراه كاريه مع شي بنات بنات الجيران ديالنا وشي صديقات ديالها كاريه هنا في واحد الشقه. ايوا نتوما عارفينها فين كاريه؟ قال لهم سيدي انا عارف فين كاريه. وبالفعل مشى معاهم للدار اللي كاريه فيها البنت ديالو. بقوا على هذوك البنات، لما خرجوا سولوهم البوليس. وهناش قالوا لهم واش كاينه فلانه هي البنت اللي لقاوها مقتوله في جنب البحر؟ كيقولوا لا ما كايناش. ايوا فين مشات؟ وكيقولوا سيدي راه خرجت البارح، هزت لافاليز ديالها وقالت لينا بانها غادي تمشي لدارهم دوز شي اسبوع وترجع. غريب هاد القضيه هادي. البنت كيقولها ودي راه هزات لافاليز ديالها ومشات لدارهم، ولكن البوليس لما عثروا عليها في جنب البحر راه ما لقاو معها لا حقيبه لا والو، لا حقيبه لا هاتف نقال لا وثيقه والو. اذا هاد البنت فين كانت هذيك الليله ديال البارح؟ وهنا تبين بان هذيك البنت ما ماتتش في البلاصه اللي عثروا عليها فيها، ما ماتتش في البحر، وبالتالي فان البنت ماتت في شي بلاصه اخرى وجابوها رموها تما، ربما باش يتخلصوا منها، بدليل ان الحقيبه ديالها ما لقاوهاش معها. إذن فين هي الحقيبة ديالها؟ ولكن هنا بغيت نشير لواحد النقطة، هي أنه حسب المعاينات اللي داروا البوليس بعين المكان راه ما لقاوش ما يوحي بأن البنت تقتلات.
لقاو لا اثار عنف ولا اثار طعنات ولا والو. اذا هاد البنت علاش جابوها رموها هنا؟ علاش جابوها رموها تما حدا البحر؟ وهذا السؤال غادي يوضحوا تقرير الطبيب الشرعي اللي اكد لهم بان البنت كانت حامل وفي شهرها الثاني، يعني كانت حامله بشهرين، وبانها كانت محاوله لاجهاض الجنين بواسطه تناول الاقراص اللي كانت سبب في حدوث نزيف حاد وادى للوفاه ديالها. هاد البنت هذه بحسب ما كيقول الطبيب الشرعي في التقرير ديالو كيقول بان البنت كانت حامله وبانها راه كانت حاولت تجهض الجنين وخدات شي اقراص. وحدد لهم الطبيب الشرعي النوع ديالهم ولا التركيبه اللي كيماويه ديالهم، بانهم قال لهم هاد الفنيد اللي خدات هاد البنت راه خاص بالاجهاض ولكن راه خطير، مابقاش كيستعمل في الاجهاض لانه قاتل كيؤدي للوفاه احيانا. كيضيف الطبيب في التقرير ديالو بان هاد الاقراص هادو، هاد الانواع ديال الاقراص راه مازال كيستعملوا ولكن بشكل قليل بعض المصحات عند شي اطباء متخصصين في الولاده. هنا غنشير واحد النقطه، هي ان الاجهاض شي حاجه اللي انتردي في القانون الجنائي، وبان هاد العمليه هذه ديال الاجهاض راه مسموح بها فقط لبعض الحالات. على سبيل المثال المسموح بها ملي تيكون الجنين كيشكل خطر على الام وعلى نفسه هو، وبالتالي في الطبيب كيدير اجهاض لهاد السيده هذه. وهاد الاقراص اللي استعملتهم هاد البنت هما اقراص كيكونوا فقط عند الطبيب. اذا هنا تبين سبب الوفاه ديال البنت. والسؤال المطروح في هاد القضيه هو فين الحقيبه ديال البنت؟ في الهاتف النقال ديالها؟ صحاباتها كيقولوا ودي راه هزات الحقيبه ديالها ومشات. اذا في الحقيبه. السؤال الاخر هو شكون مسلمها هاد الاقراص؟ الفنيد هذا منين جابته؟ واش هاد البنت كانت عند شي حد بالدار؟ وهذا احتمال كبير لان البنات اللي كارين معاها كيقولوا ودي راه فلانه راه هزات الحقيبه ديالها وقالت لنا راه غادي تمشي للدار. ولكن بما ان البنت ما مشاش للدار بقات تما في الجيده، راه اكيد كانت عند شي واحد تما في الجيده، ولكن شكون هو الله اعلم. البوليس استدعوا هذوك البنات اللي كارين معاها، حاولوا ياخذوا من عندهم واحد المعلومات. قالوا لهم دابا هاد البنت هذه كانت كاريه معكم وصديقتكم صاحبتكم واكيد كتعرفوها مزيان وهي كتعرفكم مزيان، وخاصه نتوما بنات الجيران وكذا وكذا. كيقولوا سيدي كنعرفوها وكتقرا معنا وحنا بنات الجيران. ايوا وشكون الخليل ديالها؟ كيقولوا ودي حنا ما كنعرفوش الخليل ديالها، ولكن وحده من هذوك البنات قالت لهم سيدي فلانه راه كنت كتعاود لي على واحد السيد انا ما عمرني شفتو، قالت لي راه بانه باغي يخطبها وراه كتعرفه من العام اللي فات ملي جينا هنا للجيده وهي كتعرفه، يعني عامين وهي مع علاقه معاه. ايوا قالوا لي انت صاحبتك عامين وهي مع هذا السيد هذا وانت ما عمرك شتيه. قالت لهم حتى انا سيدي ما عمرني شفتو، وعلى حسب ما عاودت لي قالت لي راه شرطي بوليسي. قالت لهم بوليسي. ايوا خدام هنا في الجيده؟ قالت لهم خدام هنا في الجيده. الشكيله هذه البوليس ما عندهمش كيفاش يديروا تعرفوا هذا البوليسي اللي كان الخليل ديال هذه البنت. ما عندهم لا تصويره، ما عندهم لا اسم ديالو. بنات كيقولوا ما عمرنا شفناه. هنا البوليس قطعت عليهم واحد الفكره، قالوا علاش ما ناخذوا واحد البيست اخر في البحث وهي يشوفوا المصدر ديال هذوك الاقراص اللي استعملتهم هذه البنت. وبالفعل بحثوا في هذا الاتجاه هذا بخصوص اطباء توليد اللي كاينين في المدينه اللي كانوا محدودين محسوبين على رؤوس الاصابع. شافهم البوليس واحد بواحد، ولكن المعلومه اللي توصلوا ليها من خلال هاد الاطباء هي انه كيقولوا ودي هاد الاقراص هادو هاد الفنيد راه ما بقاش معتمد في الاجهاض نهائيا، راه اصبح متجاوز وراه كاين البديل. وبانه راه يمكن هاد الناس اللي باقيين كيستعملوا هاد النوع ديال الاقراص راهم الناس العشوائيين اللي مطفلين على الطب، بمعنى شي حد في الدار كيدير اجهاض لعباد الله. كاينين هاد النساء هادو قال لي مودي هاد الاقراص هادو راه كيستعملوهم غير الناس اللي خدامين عشوائيين كيديروا اجهاض البنات وكذا وكذا. اما هاد الفنيد راه اصبح متجاوز ما بقيناش كنستعملوه مزيان. اذا هاد الاقراص بحسب ما صرحوا به الاطباء كيقولوا بانه ما بقاش كيستعمل لانه خطير وكيقدر يؤدي للوفاه. وبالتالي شكون هاد الناس او بالاحرى شكون هاد الشخص هذا اللي زود هاد البنت هذا بهاد الفنيد؟ وهنا غنشير لواحد النقطه، هي ان البوليس ربطوا بين المعلومات اللي حصلوا عليها من دوك الصديقات الضحيه اللي كيقولوا ودي راه الخليل ديالها راه بوليسي. كيأكدوا هاد القضيه هذه بحسب كيقولوا ودي راه فلانه راه كتقول لنا الخليل ديالها راه كان خدام في الجيده وبوليسي. ومن بين المعلومات اللي صرحوا بها الاطباء حول هذا النوع ديال الفنيد، البوليس ربطوا ما بين الاقوال ديال البنات والاقوال ديال الاطباء اللي كيقولوا ودي هذا الفنيد راه ما بقاش كيستعمل نهائيا، بان اللي كيستعملوا راه غير المتطفلين على الطب، هي الناس العشوائيين. هنا قالوا ربما هاد الخليل ديالها ربما حملت منه،
وبغاو يتخلصوا من الجنين وداروا اجهاض وحصلوا على هذا الاقراص، هذا احتمال كبير. ولكن شكون هو هذا البوليسي؟ الله اعلم. ولا شكون اللي عطى البنت هاد الاقراص؟ الله اعلم. ومع الاسف البحث والتحريات في القضيه في حدود الساعه ما عطاتش شي نتيجه. وهنا البوليس قالوا انا عاودوا نستدعيو هذوك البنات مره اخرى اللي كارين معاها. وبالفعل جابوهم الكوميساريه، حاولوا يعرفوا منهم شي معلومات اضافيه وعمقوا معاهم البحث. ومن بين الاسئله اللي طرحوها البوليس على هاد البنات في الاستجواب ديالهم: واش هاد صاحبتكم ما عمرها قالت لكم شنو الاسم ديال الخليل ديالها؟ كيقولوا اودي لا ما عمرها قالت لينا شنو سميتو. ايوا وشحال وهي كاريه معكم دابا؟ وكيقولوا اسيدي راه هذا هو العام الثاني، دابا راه عامين ملي جينا هنا للجيده وهي كتعرفوا عندها مع علاقه. بصراحه كان كيعطيها الفلوس، كيشري لها الحوايج، كان كيدغر معاها مره. وراه دابا شي 3 شهور كان دار ليها واحد عيد الميلاد. قالوا ليها فين بلاصه دار ليها عيد الميلاد؟ كيقولوا بحسب ما قالت لنا هي راه داروا في مقهى كذا كذا، وهاد المقهى هادي على البحر. مزيان. واشنو نتوما مشيتوش معاها؟ ما رضاتش عليكم؟ واسيدي عرضت علينا ولكن احنا ما نقدروش نخرجوا بالليل. وقالوا لي ما يمكنش، وقالوا لي ما يمكنش، نتوما صحاباتها وكارين معاها وبنات جيران وكتقرا معاكم وغتعرض عليكم ما تمشيوش معاها. قالوا لي سيدي فعلا احنا ما مشيناش معاها، ولكن راه مشات معاهم واحد البنت اخرى حتى هي راه صاحبتها، ولكن راه ما كتقراش في التكوين المهني. هاد البنت كتقرا في الجامعه كليه العلوم. مزيان. شكون هي البنت؟ كيقولوا سيدي راه سميتها مديحه. ايوا عارفينها فين ساكنه؟ كيقولوا راه ساكنه في الحي الجامعي. وبلا مرة هاد البنت هاد مديحه كانت مشات مع هذيك الليله لعيد الميلاد، كانوا جاو معطلين في هذيك الليله وباتت عندنا هنا. هذيك مديحه باتت عندنا هنا في الدار لان حي الجامعي كيتسد مع التسعود، فاضطرات تبات عندنا هنايا. جاو حتى المراحضات ديال الليل عاد دخلوا. مزيان. مشاو البوليس جابوا هاد البنت هادي من الحي الجامعي، قالوا ليها بنتي انت كنتي صديقه ديال فلانه؟ قالت لي اييه. وعرضت عليك واحد الليله لعيد الميلاد تقريبا شي 3 شهور ياك؟ قالت لي اييه فعلا. ايوا شكون هذا اللي دار ليها عيد الميلاد؟ قالت لي سيدي هذا خطيبها، وعرضت عليا وانا بصراحه مشيت معاها. وانت كتعرفي هاد خطيبها؟ قالت لي كنعرفو. فاش خدام؟ قالت لي بوليسي. واشنو سميتو رشيد. ايوا دابا لا شتي تعقل عليه؟ شنو نعقل عليه؟ نعرفو مزيان. وما عرفتيش فين ساكن؟ قالت لهم لا. قالت لي انا كنعرفو فوجو، عرفت سميتو وعارفه بوليسي، ولكن ما عمرني عرفت فين ساكن. مشاو البوليس مباشره للولايه، خداو لائحه الاسماء ديال كافه الشرطيين في الهيئه الحضريه اللي كيحملوا اسم رشيد. وعلاش الهيئه الحضريه؟ لان هاد البنت في عقول ديالها قالت لي ودي هاد رشيد هذا هاد البوليسي راه كيخدم بالزي، وراني شفتو شحال من مره كان لابس الزي ديالو وكيكون فوق منه واحد المونطو، اي كيكون لابس الزي الرسمي وكيكون لابس فوق منه واحد المونطو. هادشي بحسب ما قالت البنت. البوليس لقاو شي 4 ديال الشرطيين اللي سميتهم رشيد اللي تابعين ديك الولايه، جابوهم استدعوهم في مفوضيات تابع لولايه الامن مدينه الجيده، وجابوا هذيك البنت. قالوا لها بنتي اين رشيد في هادو؟ قالت لهم هذا. قالوا لي تعال انت اخويا. قالوا لي عرفتي هاد البنت؟ قال لي عرفتها. ايوا فين كتعرفها؟ قال لي هاد البنت راه الصديقه ديال الخطيبه ديالي. واخا مزيان، شنو سميت الخطيبه ديالك؟ قال لهم سميتها فلانه. وفين هي دابا؟ السيد سكت. السيد صدم في هذا السؤال. اشنو يقول لهم؟ راه شحال ما بقيتش شتا، هو شرطي عارف بوليس يهربوا معاه فين ما هربوا. السيد بلا ضغط بلا والو قال لهم ودي ما كاين ما تخبى، انا نعاود لكم اللي كاين. قال لهم مرحبا تفضل. في المحضر ديالو كيقول ودي هذيك البنت راه بغيتها وبغاتني، تعرفت عليها دابا شي عامين، والصراحه كنا متفقين على الزواج، ولكن الغلط الوحيد اللي طحنا فيه هو انها حملات. قال لهم لما حملات دابا تقريبا شي 2 ديال الاسابيع قالتها لي، قالت لي راني حامله وحنا مازال ما مزوجينش، ما بغيناش نطيحوا في المشكل. وقلت لها دابا حنا دابا مازال ما مزوجينش، علاش ما نطيحوش هاد الجنين ومن بعد جيب والدي لداركم ونتزوجوا. بالفعل هي وافقات على الفكره هذه، ولكن انا لما جيت ندير لها الاجهاض التطبيب ما بغى يدير لي هذه العمليه هذه. قال لي واحد السيد صاحبي فرم لي في واحد المصحه خاصه، قلت ليه شوف لي شي طبيب ولا شي طبيبه اللي دير لي الاجهاض، ولكن هو قال لي راه سولت لك الاطباء كاملين اللي كنعرف حتى واحد ما بغاش يدير هذه العمليه. وقال لي شنو الحل؟ قال لي ما كاين ما نخبي عليك، عطيني واحد 3 ايام ولا 4 ايام انا نشوف لك شي حل. قال لي بالفعل داز تقريبا واحد 2 يومين هو يجيب لي واحد الفانيد، قال لي هذا الفانيد هذا اتشرب منه 3 الحبات وراه يطيح الجنين، وراه غادي تنزف ولكن ما تخاف من حتى شي حاجه، راه يطيح الجنين وما يوقع والو.
شوف هاد المجرمين بلا رحمه بلا شفقه. قال لهم هو بالفعل جاب لي هذاك الفانيد، جات هي هزات حوايجها وجات عندي للدار، ولما شربت هذوك الفانيد بقات بقى كيجيها اغماء، كتفيق وكتعاود تفقد الوعي، كتفيق وكتعاود تفقد الوعي وكتنزف. وقال لهم انا السيد اللي عطاني الفانيد قال لي راه طبيعي غادي تنزف. لما شفتها كنزف راه قلت راه جاني كيطيح وهذا، ولكن ما رديتش البال بانها كتنزف بزاف. حتى لواحد اللحظه فقدات الوعي بمره وانا ما بقيتش عارف ما ندير. قال لهم النبض ديالها بقى كينقص بشويه بشويه حتى لواحد اللحظه عرفتها بانها ماتت. قال لهم بقيت كنفكر شنو غادي ندير، سنيت حتى لهاديك الوحده ديال الليل، هبطنا في السياره وشديت الطريق الرئيسيه على جنب البحر، وبقيت كنتحايل الفرصه حتى نزلتها وحطيتها تما ورجعت للدار. مشاو معايا البوليس للدار، لقاو عنده تحت واحد السرير هذيك الحقيبه ديال الضحيه. جابوا داك الممرض حتى هو وصرح بنفس الاقوال اللي قال الشرطي. قال لهم جا عندي هذا الشرطي دابا تقريبا شي اسبوعين، قال لي اودي بغيت ندير شي اجهاض وانا بالفعل عطيته هذا الفريد هذا. وتحروا محضرين رسميين في حق هذا الممرض والشرطي وتقدموا للعداله. الممرض تحكم ب10 سنوات والشرطي تحكم ب10 سنوات كذلك، سجن نافذ. كانت هذه هي مسطره لحلقه اليوم، حلقه لجريمه من نوع اخر. كل اللي غادي نلومو في هذه القضيه هذه، واش الممرض اللي عطاهم الفانيد، او الشرطي، او البنت اللي ماتت؟ بطبيعه الحال كيف كيقول المثل، واحد المثل شعبي، كل شيء كتعلق من قرعه. كل واحد في الثلاثه هادو ساهم في هذه الجريمه، كلهم بغا يقتلوا هذاك الجنين بلا رحمه وبلا شفقه. البنت الله يرحمها والشرطي، اما من الممرض بلا ما نهضروا عليه، هو راس الحربه، هو اللي دبر هذا الشيء كامل كيف ما كنقولوا. شنو وراء هذه الجريمه هذه؟ فقط الموت والسجن. نتمنوا ناخذوا العبره ونتفاداو بحال هاد الامور هذه، ونسقوا في شي مشاكل ونستافدوا من الاخطاء ديالهم. والى هنا متابعينا الكرام نكون قد وصلنا الى أسطوري هذه المسطرة، ونشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.